السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم بقناتي فرح إونيفير. في هذا اليوم سوف نتكلم دائما عن مستجدات فيروس كورونا ومعلومات أخرى هنا ببلجيكا، فأهلا بكم دائما بقناتي، ولا تبخلوا علي بإعجاباتكم وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. ومرحبا لكل من التحق مؤخرا بقناتي وشكرا على دعمكم. وفقا لأحدث الأرقام حول جائحة فيروس كورونا في بلجيكا، والتي نشرها معهد سيونسانو للصحة العامة يوم الأحد، بدأ متوسط عدد الوفيات يوميا بسبب فيروس كورونا في الارتفاع قليلا مرة أخرى. خلال الأسبوع ما بين 10 و16 من شهر ديسمبر بلغ متوسط عدد الإصابات اليومي 2535.3، وهو ما يمثل زيادة بنسبة 15% مقابل الأسبوع السابق. وبحسب المعهد سجلت بلجيكا 623,760 حالة إصابة بكوفيد-19 منذ بداية الوباء، ويعكس هذا الرقم جميع الأشخاص المصابين، ويشمل الحالات النشطة المؤكدة وكذلك المرضى الذين تعافوا أو ماتوا جراء الإصابة بالفيروس. وخلال الأسبوعين الماضيين تم تأكيد 289 إصابة لكل 100,000 نسمة، بزيادة قدرها 1% مقارنة بالأسبوعين السابقين. وفي الأسبوع ما بين 13 و 19 ديسمبر دخل ما معدله 186.4 مريضا إلى المستشفى، بانخفاض قدره 4% فقط عن الأسبوع السابق. وخلال الأسبوع من 10 إلى 16 من شهر ديسمبر سجل المعهد 94.7 حالة وفاة يوميا، مما يمثل زيادة بنسبة 2.2% مقارنة بالأسبوع السابق. ويبلغ إجمالي عدد الوفيات في البلاد منذ بداية الوباء 18,545. وبلغت إجابة الاختبارات ما نسبته 8%، وهذا يعني أن حوالي 1 من كل 12 شخص ممن يخضعون الاختبار تظهر إصابتهم، في حين انخفضت النسبة إلى 0.3 مقارنة بالأسبوع الماضي، إلى جانب زيادة بنسبة 16% في الاختبارات. وأخيرا بلغ معدل التكاثر في بلجيكا كاملة 1.01، ويشير الرقم إلى المعدل الذي ينتشر به الفيروس، فإذا ارتفع فوق 1 فهذا يعني أن الشخص المصاب بفيروس كورونا يصيب أكثر من شخص آخر في المتوسط، وأن الوباء سيعيد انتشاره ونموه من جديد. وبالنسبة لوزير الهجرة هنا ببلجيكا، فقد أعلن وزير اللجوء والهجرة البلجيكي سامي مهدي يوم السبت أن مجلس الوزراء البلجيكي أعطى الضوء الأخضر لعقد مؤتمر وزاري حول الاندماج والهجرة. ومن المقرر أن يشارك في المؤتمر وزراء من الحكومة الفيدرالية التي تتولى المسؤولية الكاملة عن الهجرة والأقاليم، وكل منها مسؤول عن اندماج. ووفقا للسيد مهدي ستضمن هذه المنصة الاستشارية من شأنها تكثيف جهود السلطات البلجيكية لتنسيق سياسات اللجوء والهجرة، وإيجاد انسجام أكبر بين سياسات السلطات الاتحادية والهيئات الفيدرالية. كما وافق مجلس الوزراء على تمديد عقد الإيجار للمبنى الذي يضم مقر الوكالة الفيدرالية لاستقبال طالبي اللجوء في دازيل في شارع دي شارتو في بروكسل حتى 30 من شهر سبتمبر 2024. بالإضافة إلى ذلك تم التحقق من صحة إجراء معدل في مجلس تقاضي الأجانب CCE، يعني Conseil de Contentieux des étrangers، يعني المجلس الذي يلجأ إليه المهاجرون في إذا مثلا أعطتهم مصلحة الأجانب أي قرار ولم يوافق عليه يمكن الاستئناف لدى هذا المجلس. وبسبب جائحة كوفيد-19 ونظرا لأنه يجب تجنب الاتصال الجسدي قدر الإمكان، فقد أصبح العمل عن بعد الآن في القاعدة في المجلس. وبسبب إعلان علماء الفيروسات بإنجلترا يعني ببريطانيا بتواجد يعني سلالة جديدة من فيروس كورونا التي أصبحت تنتشر كثيرا في بريطانيا، فقد أعلن وزير يعني رئيس الوزراء البلجيكي أنه مؤقتا سوف تغلق الحدود أمام القادمين من بريطانيا.
وبالنسبة لمسألة الحدود مع بريطانيا فقد وفقا لما أعلنه رئيس الوزراء البلجيكي ألكسندر دوكرو يوم الأحد قررت بلجيكا إغلاق حدودها أمام المسافرين القادمين من المملكة المتحدة لمدة 24 ساعة اعتبارا من منتصف الليل. وقال ديكرو في البرنامج التلفزيوني الفلامنكي إن أي شخص يصل بالقطار أو الطائرة لن يتمكن بعد الآن من دخول بلجيكا. القرار هو إجراء احترازي ردا على حظر الطيران الذي فرضته هولندا لمنع حدوث طفرة في انتشار فيروس كورونا. في الوقت الحالي لا ينطبق الإجراء البلجيكي إلا لمدة 24 ساعة فقط، حيث لا تزال المشاورات العلمية حول طفرة الفيروس هذه جارية. وأضاف ديكرو: ومع ذلك يمكن تمديدها إذا ثبت أن ذلك ضروريا. لا يزال هناك العديد من الأسئلة التي يجب طرحها حول الطفرة نفسها، وما إذا كانت قد وصلت بالفعل إلى البر الرئيسي الأوروبي أم لا. وقال ديكرو: ليس لدينا إجابة قاطعة حتى الآن، وتجري بلجيكا أيضا مناقشات مع فرنسا حول هذه المسألة، حيث تصل قطارات يوروستار من المملكة المتحدة إلى البر الأوروبي الرئيسي في فرنسا، حيث يمكنهم السفر إلى بلجيكا. وهذا هو السبب وراء إجراء عمليات فحص وقائية على جانب الطريق حسب ما ذكر ديكرو. بالنسبة للمسافرين القادمين من المملكة المتحدة التي تعد بالفعل منطقة حمراء قبل منتصف ليل الأحد، سيتم مراقبة الامتثال لتدابير الحجر الصحي الحالية عن كثب. وقال ديكرو: بالنسبة للقادمين ستقدم معلومات واضحة للغاية حول ما هو متوقع منهم. وكانت هولندا أول دولة أوروبية تحظر الرحلات الجوية من المملكة المتحدة اعتبارا من ليلة أمس وبسبب ظهور هذا التحول لفيروس كورونا في بريطانيا. فقد أعلن أيضا رئيس الوزراء البريطاني البارحة بأنه سوف تدخل كل من مدينة لندن في الحجر بإغلاق المتاجر غير الأساسية وكذلك صالات الرياضة وغيرها. وكذلك الجنوب الشرقي من بريطانيا سيدخل أيضا في الحجر، لأنه في هذه المنطقتين وجد هذا التحول لفيروس كورونا. وتجنبا لانتشاره بالبلاد فقد تم عمل حجر نسبي لهاتين المنطقتين، لندن والجنوب الشرقي لبريطانيا. هذا ما نراه بالتفصيل بهذا الفيديو. Voilà pour les titres, bonsoir à tous. C'est donc une annonce inattendue faite il y a quelques heures par le Premier ministre britannique Boris Johnson. Il reconfine Londres et le sud-est du pays. Un lockdown dur, les Britanniques sont invités à rester chez eux. En cause une situation hors de contrôle ces 72 dernières heures qui pourrait, et le conditionnel est important, qui pourrait être liée à une nouvelle souche du virus plus contagieuse. Éric Destiné. Au centre de Londres, les magasins étaient ouverts pour Noël. Mais la vie tournait déjà au ralenti. Cela n'a pourtant pas empêché une augmentation de la propagation du Covid-19. En cause, une nouvelle variante du coronavirus, découverte récemment au Royaume-Uni. Une variante qui, selon les premières analyses britanniques, se transmet beaucoup plus facilement. There's no evidence that it causes more severe illness or higher mortality, but it does appear to be passed on significantly more easily. And although there's considerable uncertainty, it may be up to 70% more transmissible than the old variant, the original version of the disease. Ce sont des conclusions préliminaires et rien ne prouve à ce stade que les vaccins pourraient être moins efficaces face à cette nouvelle variante. Mais cela est suffisant pour pousser le gouvernement britannique à reconfiner. We will introduce new restrictions in the most affected areas, specifically those parts of London, the South East and the East of England. Residents in those areas must stay at home, apart from limited exemptions set out in law. Résultat, les commerces dits non essentiels devront rester fermés, mettant un terme prématuré aux achats de Noël pour des millions de Britanniques. Et on va rejoindre à Londres Marie Billon. Marie, ces mesures de confinement vont entrer en vigueur dès demain, à quelques jours de Noël. Une décision rapide qui surprend les Britanniques ?
Oui, parce que jusque-là, le Premier ministre Boris Johnson avait toujours dit que ce qu'il voulait à tout prix, c'était éviter d'annuler le Noël, mais cette nouvelle variante, finalement, l'y force. Donc à partir de demain, Londres et une partie du sud-est de l'Angleterre va rentrer dans un tout nouveau niveau de confinement, le niveau 4, c'est-à-dire que tous les magasins non essentiels doivent fermer, ainsi que les salles de sport et les centres de loisirs clos. Bars et restaurants avaient déjà tiré le rideau. Il ne sera plus possible de rencontrer à l'extérieur uniquement qu'une seule personne hors de son foyer. Il est toujours déconseillé de se déplacer dans l'Angleterre et dans le Royaume-Uni. Mais pour les personnes qui vivent à Londres, dans le sud-est de l'Angleterre, il est carrément interdit de voyager à l'étranger. Dans ces mêmes régions, finalement, Noël est quasiment annulé, c'est-à-dire que les relaxations qui devaient avoir lieu sont complètement annulées. On ne pourra pas se rendre chez ses proches ou recevoir des gens à la maison. Dans le reste de l'Angleterre, les relaxations sont maintenues, mais elles sont réduites. On pourra toujours se rencontrer à 3 foyers différents, dans un lieu clos, chez l'un chez l'autre, mais non pas pour 5 jours, finalement pour un seul jour, le jour de Noël. بالنسبة لمراقبة الحدود فقد بدأت الشرطة البلجيكية عملية التفتيش والفحص بالمناطق الحدودية للبلاد للتحقق مما إذا كان السائقون الأجانب يلتزمون بإجراءات فيروس كورونا. ووفقا لتصريحات الشرطة الفيدرالية ستتم عمليات التفتيش على طرق الوصول في مقاطعات ليمبورغ وأنتويرب وشرق فلاندرز، والتي من شأنها أن تثني الأجانب عن القدوم إلى بلجيكا للتسوق. ومن شأن تلك المهمة هو تركيز الضوابط على التحقق مما إذا كان لدى الأشخاص سبب أساسي لعبور الحدود، ومراقبة ما إذا كانوا يتبعون الإجراءات البلجيكية للسيطرة على فيروس كورونا. خلال المؤتمر الصحفي الذي عقد بعد انتهاء اجتماع اللجنة الاستشارية مساء الجمعة، أعلن رئيس الوزراء البلجيكي ألكسندر دي كرو أن غير المقيمين سيحتاجون أيضا إلى إظهار شهادة اختبار كوفيد-19 وأن تكون نتيجتها سلبية قبل السماح لهم بدخول بلجيكا. وبحسب متحدث باسم الشرطة البلجيكية، الضوابط على هذا الاختبار السلبي لكوفيد-19 ستبدأ فقط عندما يسري الإجراء فعليا، والذي لن يكون حتى 25 من شهر ديسمبر. في الأيام الأخيرة دعا دي كرو ورئيس الوزراء الهولندي مارك رون ورئيس وزراء ولاية شمال الراين وستفاليا الألمانية أرمين لاشيت مواطنين الدول الثلاث إلى البقاء في وطنهم وعدم عبور الحدود إلى بلجيكا للذهاب للتسوق، خاصة بعد إغلاق المتاجر غير الأساسية في هولندا وألمانيا ودخول الأخيرتين في إغلاق جديد. وقد قالت البروفيسور إريكا فليغ رئيسة قسم الأمراض المعدية في جامعة أنتويرب: قد يصبح عيد الفصح عيد القيامة موعدا حقيقيا لبلجيكا لإرخاء بعض القيود المفروضة بسبب فيروس كورونا، بينما يعتقد البعض أن عطلة الربيع القادم من 15 إلى 21 من شهر فبراير هو الموعد المحتمل لإرخاء تلك القيود. قالت فليغ إن ذلك لا يزال مبكرا جدا. وذكرت صحيفة ديتايد نقلا عن فليغ: الجيد أن نقول إنه يمكننا إعادة فتح كل شيء بمجرد تطعيم الفئات الضعيفة، لكن الأمر ليس بهذه البساطة. وقالت فليغ: بمجرد أن تلقح السكان والموظفين في مراكز الرعاية السكنية ستتعامل مع مجموعة كاملة من الأشخاص الذين تزيد أعمارهم عن 65 عاما حتى ما بعد مارس، ليس كبار السن فقط في المستشفى ولكن أيضا من هم في الأربعينيات أو الخمسينيات أو الستينيات من عمرهم، ومن ثم هناك حتى الشباب الذين يعانون من أمراض مزمنة. علاوة على ذلك يفترض الجميع أن اللقاحات جيدة كما وعدت الدراسات وفقا لفليغ، وأضافت: لدي ثقة في ذلك أيضا، لكننا لا نعرف مدى فعالية اللقاح على المدى الطويل، مضيفة أنه يتعين علينا أن نأخذ في الاعتبار أنه لا يمكن أن يعمل بشكل جيد لمجموعة كبيرة من الناس مثل كبار السن أو الأشخاص الذين يعانون من مشاكل في المناعة. وشددت فليغ على أن هذا لا يعني أنه يتعين علينا الانتظار حتى يتم تلقيح الجميع قبل أن يتم تخفيف الإجراءات الأولى. وأضافت: سيكون التلقيح على مراحل ودائما على أساس الأرقام، ولكن إذا سألتني عما إذا كان يمكن أن يبدأ ذلك خلال عطلة الربيع، أعتقد أن هذا مبكر جدا. يبدو عيد الفصح 4 أبريل أكثر واقعية كنقطة ارتكاز.
وفي نهاية الفيديو أتمنى لكم الصحة والعافية، وللقاء فيديو جديد، وأهلا بكم دائما بقناتي فرح إونيفير. ولا تبخلوا علي بإعجاباتكم ودعمكم وتشجيعا لي للبحث عن المزيد من المعلومات خاصة ببلجيكا. وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.